السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بالتلاميذ الأعزاء. إذا نتمم تمارين كتاب الفرنسية المستوى الخامس ابتدائي، الصفحة 89. عندنا اليوم conjugaison لو باسي كومبوزي دي فيرب دي troisième groupe. أولا j'observe et je découvre. عندنا واحد زي تكست. Je suis allé voir un spectacle au cirque. J'y vis des acrobates. À la fin du spectacle, le clown a salué le public. J'ai bien ri. إذا هنايا يعني السؤال الأول je relève les verbes conjugués dans le texte ci-dessus. يعني غنستخرجوا الأفعال اللي مصرفة في هذا التكست. إذا غادي نرجعوا ثاني نعاودو نرجعوا التكست. je suis allé يعني هنايا voir un spectacle. un spectacle يعني عرض في السيرك، يعني عرض في السيرك. جي في ديزاكروبات راه شرحناها، يعني البهلوان اللي كيدير حركات بهلوانية. à la fin du spectacle le clown a salué le public. j'ai bien ri. إذا غادي نكتبوهم هنا. suis allé UV a salué et ri. je relève les verbes دي troisième groupe، يعني غنجبدو الأفعال اللي مصرفة أو ديال troisième، يعني الأفعال اللي من الجروب 3 أو troisième. إذن عندنا ألو، يعني لو فيرب ألو. vu le verbe voir. وعندنا غي le verbe rire. إذن à quel temps sont-ils conjugués؟ يعني في أي زمان مصرفين. إذن هاد لي فيرب كلهم مصرفين في passé composé، يعني au passé composé. ثانيا je manipule et je réfléchis. je complète le tableau suivant. يعني غنكملو هاد الطابلو. عندنا هنا يعني واحد الجملة خصنا نصرفوها في هاد فينو فو إير. إذن je suis allé voir un spectacle. غادي نصرفوها في la première personne du pluriel, la deuxième personne du pluriel et la troisième personne du pluriel. إذن عندنا هنا يعني هاد باسي كومبوزي، يعني كيما كنقولو حنا زمان مركب. علاش مركب؟ لأنه عندنا هنايا بحال دابا لو فيرب لو بارتيسيب الي، وهنا عندنا لوكسيليير اتر. هادشي علاش حنا كنقولو مركب، يعني مركب من جوج، من اوكسيليير اي بارتيسيب. اذا ديما يعني
هاد البارتيسيب الباسي كومبوزي تيكون لوكسيليير ديالو في مصرف في البريزون وعندو البارتيسيب. هذا هو الباسي كومبوزي. لوكسيليير يعني كيكون يا اما اتر ولا افوار، اتر ولا افوار، زائد بارتيسيب ديال الفيرب. اذا هنا عندنا يعني غنصرفو لوكسيليير اتر في نو، يعني جو سوي تيا الى نو سوم، نو سوم. وكنخليو البارتيسيب ما كتغير الا في حاله وحده، كتغير مع اتر. اذا الا كان اتر كتغير، يعني اش كدير؟ يعني كتاخد يا اما لنفرض هنايا عندنا يعني البلوريال. اذا صوم هاد الي غادي تاخد الاس ديال البلوريال هنا. علاش؟ لانها ساكو. وكنكملو voir un spectacle. Vous êtes. إذا كما قلنا عندنا علي كتاخد الاس ديال بلوريال، ال هنا عندنا ال يعني كاينه ال ماسكيلان كاينه ال فيمينان. اذا هنا ال سون علي. كما قلنا عندنا كنديرو اس، ولكن قبل من اس عندنا الفيمينان، لان هنا ال فيمينان. اذا كنديرو او ديال الفيمينان وكنديرو اس ديال البلوريال وكنكملو. يعني هنا كما قلنا فواغ ان كنكملو، هنا فواغ ان وكنكملو ان سبيكتاكل. اذا اتر ديما راه كترتبط يعني بالسيجي. الا كان ماسكولين بلوريال كتاخد اس، الا كان فيمينان بلوريال كتاخد او اس. ندوزو للجملة الثانية. جي في دي زاكروبات. اذا هنا عندنا اتر، هنا عندنا افوار. اذا كما قلنا الباسي كومبوزي كيتصرف مع جوج اوكسيليير، يعني كيتصرف مع اتر وكيتصرف مع افوار. قلنا اتر او بريزون، هنا افوار او بريزون، زائد البارتيسيب. هنا بارتيسيب ديال voir هي في. اذا غنديرو nous avons vu acrobat. اذا هنا اش لاحظنا؟ لاحظنا ان هاد في ما ارتبطاش بالسيجي. علاش؟ لان عندنا هنا افوار، يعني ما كي ينوساكو با، يعني ما كيرتبطش بالسيجي، سواء كان بلوريال سواء كان فيمينان، يعني كيبقى هو هاد البارتيسيب. اذا nous avons vu، vous avez vu. vu des spectacles ou bien des acrobates. elles واخا يعني بلوريال وفيمينان، ولكن كيبقى هو elles ont vu.
acrobat. إذا النتيجة اللي خرجنا بها هنا أن إلا كان افوار راه نو ساكورد با، يعني البارتيسيب ما عندهاش شي علاقة بالسيجي كيما بيكون كتبقى هي في اتر راها يعني كتشوف السيجي كي كيكون. إلا كان بلوريال راه كتاخد اس بلوريال، إلا كان فيمينا بلوريال راه كتاخد او ديال فيمينا و اس ديال بلوريال. دا ندوزو للتمرين الثاني. Je complète ces phrases en conjuguant les verbes de troisième groupe au passé composé. عندنا هنا جمل يعني وعندنا verbe à l'infinitif. Dès que je suis rentré au cercle, j'ai maintenant le verbe prendre une chaise. إذا حنا عندنا المشكل دابا في هاد الباسي كومبوزي، هو خصنا نعرفو يعني الفعل مع شي يتصرف، واش مع افواغ ولا مع اتر. يعني هادشي ما فيهش شي قاعدة، يعني فيه فهم وفيه حفاظة. يعني فيرب عرفناه كيتصرف مع افواغ صافي نحفظوه كيتصرف مع افواغ، عرفناه كيتصرف مع اتر خصنا نحفظوه ونعرفوه صافي يبقى عندنا يتميم وراء انه كيتصرف مع اتر ولا افواغ. ثاني حاجة نقلبوا على البارتيسيب. إذن هنا دي كو جو سوي دي كو je suis rentré au cercle, عندنا هنايا je. إذن هاد prendre كتصرف مع avoir، إن avoir خصو يكون في présent. إذن avoir في présent هي جي، وكنصيبو البارتيسيب ديال prendre هي pris. un chaise ولا une chaise الفيمينان. Le professeur conduire les élèves au cercle. إذا عندنا هنايا لو فيرب كوندوير troisième groupe، وهنا تا هو troisième groupe كما قلنا راه لي فيرب دو troisième groupe. إذا هاد كوندوير خصنا نعرفو واش مع يعني اش من اوكسيلير كتصرف معاه. إذا افوار كوندوير كتصرف مع افوار. إذا لو بروفيسور A، بما أن البروفيسور يعني هو troisième personne singulier، A conduit يعني participe ديال conduire conduit à la fin T les élèves au cercle. كما قلنا avoir ne s'accorde pas، يعني يعني البارتيسيب ما عندها حتى علاقة بالسيجي، سواء كان بلوريال سواء كان فيمينان ما عندهاش علاقة إلا كان مصرف مع avoir. Les enfants faire leur devoir avant d'aller jouer. إذا هنا عندنا لو فيرب faire، faire ديما كيتصرف توا مع avoir. إذا les enfants
عندنا هنايا يعني لي زونفون هي troisième personne du pluriel. إذا لكن لي زونفون أو كنقولو elles يعني elles masculin pluriel elles ont elles ont وكنديرو البارتيسيب في leur devoir avant d'aller jouer. Je comprendre comment faire cet exercice. إذا je comprendre comment faire cet exercice. هنا comprendre تا هو كيتسرب مع avoir. إذا مادام عندنا جي يعني première personne singulier يعني غنصرفو لو فيرب avoir au présent هو الأول. جي يعني جيت هي إلى nous avons vous avez ils ont. إذا جي وغادي نصيبو البارتيسيب باسي ديال comprendre هو compris. Compris comment faire cet exercice. Toi, perdre le dromadaire au Sahara. إذا عندنا toi يعني هذا c'est un nom. toi عندنا perdre كتصرف هي مع avoir. إذا toi c'est un nom ou bien troisième personne du singulier يعني a في avoir في le présent كتعطينا a. كنجيو كنديرو البارتيسيب ديال perdre هي perdu perdu le dromadaire au Sahara. إذا كما قلنا خاصنا دائما نعقلو على لي بارتيسيب ديال لي فيرب ونعقلو معاش كتصرف. ضروري باش نتفاداو هاد المشكل ديال معاش كتصرف هاد الفيرب او البيان معاش كيتصرف الفيرب الاخر. اللي نعرفو هو ان اتر ساكورد يعني كترتبط بسيجي. افوار لا. هادشي اللي خصنا نعرفو مزيان. اذا ان شاء الله نتلاقاو في صفحة قادمة بحول الله.